نقاش من اللغة الأشورية مع أبونا دانيال شمعون. تفضل أبونا. شكرا شكرا أستاذ سامي. خليني أشارككم الصفحة. أيوة النص خلي أشارككم، هو هيك وهيك. هذه نشيلها وهذه نكبرها. أها هذه نجيبها بالوسط هيك. تمام، هذه نشيلها نعملها كل الشاشة. أيوة. أيوة، نحن شفنا المجموعات الخمسة الأولى من الجمع، من جمع التكسير. الكلمة. هسه نجي المجموعة السادسة. شوناشا شتيتايا. شتيتايا. اشتا هي 6، شتيتايا السادس. المجموعة السادسة. الأسماء المؤنثة المجزومة. هاجينا المجزومة، هاي المجزومة اللي مقطوعة يعني المبتورة. أيوة. أسماء المؤنثة المجزومة التي تنتهي بحركة الرواسة، أي واو، شو نقول لها؟ واو يعني واو. أيوة. أو أو أي أو يا أو يا. أيوة. حركة رواسة أو، شلون نكتبها؟ أو فتحة، ضمة مايلة. ضمة عليها. ضمة مايلة أو ضمة مايلة، أظن إحنا نسميها مثل ما تريد. شو هي ضمة مايلة؟ أول مرة أسمعها. لأنه أو أو يا أو ولا أو؟ أو أو. معناته مش مثل الأو. معناته طيب منيح، مثل الواو. أيوة أو. أيوة أو واو. على كل أو على كل. إيه. تجمع بإضافة المقطع واتي. ها واتي. إليها مقطع واتي. عندنا كم كلمة هي هاي حقيقة هيك جاتي مبتورة هي، لكن أصلها غير. شلقوا مثلا، شلقوا. أيوة. شلقوا شلقوا. أيوة. شلقوا شلقواتي. أيوة. شلقوا حصبة، هذا مرض الحصبة. أها. شلقواتي. أيوة. أها حلو. قاطوا. أيوة. قاطوا. قاطوا. قاطواتي. قاطواتي. قطط. قطة قطط. أيوة. أما القط المذكر فلا، قاطا قاطي هذاك. هي قط. أيوة. قاطو قاطواتي. أيوة. طيب. وكا كالو. أيوة. كالو كالو كالواتي. كالو. أيوة. كالوات عروس. كالو. كلتا شفناها يعني كنا كنا كالو يعني عروس. كالو مثل خل. خل. الخل، الخليل، الخل. شو بسموه؟ ختن، مثل الختن. أيوة. على كل الختن هو الرجل العروس. عريس يعني. الختن هو عريس. أيوة. وكالو هي العروس. أيوة. okay. أيوة، هاي بعض الكلمات. المجموعة السابعة كناشة شويعايا. شوعة هي 7، شويعايا 7. بعض الأسماء المؤنثة تجمع بحذف تاء تأنيثها وإعطاء زلامة طويل، كسرة طويلة، يعني إعطاء كسرة طويلة. أبونا طول النص من تحت مشان ما يبينش جزء من صورتي. فالدقيق. أيوة، كسرة طويلة. نعم. ايه. نعم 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 نعم. إذا تريد، إذا تريد، إذا تريد. كيف ما ليش هاي؟ ليش صار هيك؟ ما كان لازم يكون هيك. وهو وأنت مش معبي كل الصفحة أبونا. أيوة. انقر على المربع هناك، المربع اللي فوق فوق بحد ال X. أيوة أيوة، هذا أنا. هلا بس لا. أيوة أيوة، على كل. هيك هيك هيك. يلا هيك أحسن، هيك أحسن، هسه أحسن. إيه بس أبونا مو معبي كل الصفحة. إيه. okay. شفت علي؟ تمام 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 تمام. أيوة، أنت لازم تكبر الصفحة. أيوة. إيه كيف من تحت؟ أيوة أيوة أيوة، من تحت، من تحت. أيوة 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 أيوة. زيد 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 كمان. لا، أقل شوي، أقل شوي، إيه. أقل شوي، أقل شوي. عفارم عليك هيك، عفارم. okay okay. هيك منيح، هيك نعملها كل هذه. ايوه عفارم. نقيم هذه، ليش ما دا يروح؟ okay. هلا صارت، هلا صارت، هلا صارت، صارت. هيك احسن. المجموعة السادسة قلنا، هي شفناها. المجموعة السابعة. ايوه. كناشة شيعاية، بعض الأسماء المؤنثة تجمع بحذف تاء تأنيثها وإعطاء كسرة طويلة للحرف السابق له. ايوه، صار سابق لها التاء تأنيث، أي تكتسب شكل المذكر وتعامل مثله. تمام، هاي موجودة أيضا بالعربي أيضا. أيوة. بعتا، بعتا. ايوه، تصير بقى بقى، هاي التاء تروح والعين هذه تأخذ كسرة طويلة. هذا كان يقول لنا أستاذنا البعتة هي البيعة، البيعة في الكنيسة، لأنه القبط الكنيسة هي مثل البيضة. ايه اتذكر اتذكر. ايوه، أيوة. بعتة، بعتة يعني البيعة بالعربة. البيعة هي جاية من السرياني، من هاي الكلمة البيضة. بس انتم ما تقولوا كنيسة بيضة، لا. عيتها نقول، عيتها. ايه بعتة هي مثل عيتها. عمرة، عمرة، عمرة هي البناية، المعبد يعني، وعيتها هي الكنيسة يعني الجماعة، الناس. فرق، نحن نفرق بين الكنيسة كبناية وبين الكنيسة كبشر، كمجموعة، كمؤسسة، كمؤسسة، كمجموعة ناس، جماعة يعني. عيتها هي جماعة بالضبط. أو ديلاغ بعيتها ربثة يعني بالمزمورة، وأشكرك في جماعة كبيرة. أيوة أيوة أيوة، المزمور. أيوة أيوة أيوة. بعتها بع. أيوة. بعدين عندنا شيتا، شيتا، شيتا. أيوة. شوف نون هذه راح تظهر بالجمع. نون هون مطلقة، شيتا، ما نقول شنتا. أيوة. لو قلنا شنتا تصير معناها تصير شو يسموه، نوم، مو نوم، النعاس، النعاس هذا. أيوة أيوة. فشيتا. أيوة. هي شيتا، جمعها شن، التاء تروح. السنة، السنة يعني النعاس، مش السنة. لا لا، هذه يعني. أيوة. السنة. أيوة. أما شنتا. أيوة. هي سن، شنتا هي نعاس. سنة أو سنة أو السنة هذه سن شنتا. أيوة. شنتا هي سنة، أما شيتا هي سنة. أيوة أيوة. شن. أيوة. شن شن. أيوة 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 أيوة. وشن. أيوة. شن. أيوة. وشنا، شن أيضا، شنا يعني السن، وجمع نفس جمع السنة شنة. أيوة. هذا ليش؟ لأنه عدد الأسنان عدد السنين. السن. أكو علاقة بين السن، واحد يسنن لما كانوا يبيعوا عنزي يشوفوا كان عمرها من اسنانها. ايوه. صح، يمكن. من اسنان. ابونا كمان سنين يعني المجاعة، مش هيك؟ مجاعة في القرآن وسنبليكم بش. نعم. ايه صحيح، كان هيك. لا ما اتذكر. في القرآن، في القرآن سنين، وسنبليكم بسنين يعني بمجاعة. بمجاعة. القرآن يقول كلمة سنين معناته مجاعة. أيوة. سنين. احنا كانوا يفكروا يعني سنين جوع، لا هي سنين تعني مجاعة. سنين. إيه، على كل هي. ايوه ايوه ايوه. طيب الحاصلة، الحاصلة. okay. okay على كل حال. شنت بعدين عندنا جرويتا، شوف جر ويتا، هاي. أيوة. الباء تحتها نقطة كبيرة تصير واو. جرويتا. تصير جروة، هي جوربة، جراب. شو يعني جوربة؟ جورب، جراب، جراب، جراب اللي واحد يلبسه. جرابات. جرابات، إيه، جراب. الجوربة. انتم سموها جوربة، حلو جدا. إيه. جوربة، جوربة. جوربة، جوربة، أيوة، جوربة. جوربة، جوربات يعني. جوارب. جوارب، جوارب، أيوة. أيوة، أيوة. جرويتا جروة. شو منيح ما تطلع شوارب. يلا شوارب. ايوه جوارب. خطيتا، خطيتا. ايوه خطيتا. ايوه خطيتا، خطة تصير. شوف تروح شو اسمه هذه ال التأنيث، ما تاء التأنيث ما تصير خطة. خطيتا خطة. خطيتا شعير يعني. خطيتا حنطة، ما أقول خطيتا يعني حنطة واحدة، يعني حبة حنطة. خطيتا. أها حبة. وجمعها هي خطة، يعني حنطة كثير حطة. احنا بنقول قمحة. قمحة، قمحة المفرد، لأنه الحنطة قمحة، قمح بالجمع، قمح. احنا ما نقول أبدا حنطة عن حبة قمح. أها. إذا أنت كتبت قمحة بالأولى بدل حنطة، حبة قمح. قمح. قمحة، قمحة عندنا هو الطحين، قمحة. لا بس بالعربي القمح هو الحنطة. إيه بس شوف بالعراقي نحن قمح نقول على الطحين أيضا. أيوه. شوف التأثير السرياني هو تأثير بس كل العرب يفهموا الحنطة بمعنى القمح، واحنا ما بس ما بتقول حبة حنطة. ممكن. ايوه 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 طبعا ما مشكلة. قمح، يقول قمح، قمح. خطية خطة. هي هاي شوي إشكالية بهالأمور هاي على كل منيح أنا حطيت حنطة لأنه هي قريبة على بعضها، حنطة. أيوه حطة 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 حنطة حطة. أيوه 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 أيوه. سعريتا، سعريتا، سعريتا. أيوه. وجمع سارة، تروح الإيتا هذا بتاع التأنيث، سعرة يعني شعير. أها حلو. شعيرة، شعيرة واحدة وشعير كثير. حب شعير بالعربي غير شيء تجي. أيوه أيوه أيوه. شعير. إيه بعتها، ها قلنا هاي شفناها. هاي كرر خربطت انا على بالي مكو. إيه okay. ثنتين، ثنتين زيادة طلعوا هذول. ايوه طبعا نفس مكرر. بعدين بتزبط. انا اخذها. ايه okay. اذا هاي مجموعة السابعة، المجموعة الثامنة كناشة تمينايا، تمينايا. ثمانية هي ثمانية. تمينايا. تمينايا الثامن. ايوه. بعض الاسماء التي تحتوي على حرف الراء ريش تجمع. أيوة. بقلب الراء إلى نون. تصور، مع تغيير حركة الحرف الأخير إلى زلامة، إلى كسرة طويلة. طبعا هذه كسرة طويلة، هذه هي علامة العامة للجمع بالسرياني بالآشوري الحديث. كسرة طويلة، أيوة كسرة طويلة، أيوة الراء. شوف عندنا بس كلمتين هيك يعني، برونا ابن، بنونة أبناء. برونا. إيه. الراء سقطت. كيف؟ الراء سقطت، الراء صارت نون، انقلبت إلى نون. بنونة. برونا بنونة. برونا بنونة. لا هيك، بار عبا، بعدين بالجمع بتصير بنونة، بنين. بني أبا، بني أبا تصير. بنين. بني، لأنه مجزومة هي. أيوة أيوة برا. فتجزم. أيوة. أيضا جمعها بني تصير. هي هاي جاية منها بني، بني آدم، بنو، بني. أيوة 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 أيوة، بنين بنين بنين. بني، بني آدم، بني، بني البشر، بني بس آدم. بالمفرد هو بار. بار، هو بار بالقديم. إيه. بار. ايوه بار ايضا. والجمع تاع بار شو هو؟ أي بار، لا هي جمع تاع بار هي بني، بنا، بني، بني، بني. أبناء. بني. okay. أبناء. بنين. أيوة. أو بنين أو أبناء. بنين أو أبناء، نعم. ايه. برونا بنونا. براتا، براتا. غريبة. ايه ايه براتا، ايوه بنت. براتا بنت، بناتي. شوف الجمع كيف صارت بنت. شوف الراء تحولت إلى نون مع حركة بقت طبعا، والتاء جتي هو التاء أخذت بدل فتحة طويلة كسرة طويلة، هي علامة الجمع كسرة طويلة. بناتي، ابنة أو بنت. هاي الكلمتين عندنا اللي بيها الراء تتحول إلى نون في الجمع. أيوه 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 أيوه. المجموعة التاسعة كناشة شيعاية، شيعاية تشعة، تشعة هي تسعة، شيعاية هو التاسع. هناك أسماء لا مفرد لها بل تأتي جمعا دائما، موجودة هي العرب. مية ماء، مية هذه ما ما شو اسمه أسماء لا مفرد لها بل تأتي جمعا دائما. أيوة دائما. إيه ماء، فنحن ما نقول ماء واحد، ماء ماء مياه دائما، مية يعني مياه. أيوة أيوة ماء مياه. بالعربي إلى جمع بس إيه لا لكن هون جمع دائما تجي، ما لها مفرد. أيوة مية. أيوة مية مية، خليك اكتبها هون. أيوة أيوة مية. أيوة مية مية ألف. أيوة مية. بعدين ارتبها بالجدول. ها عندنا زوادة، زوادة، الزوادة ما أيوة أيوة يعني الأكل طعام. أيوة زوادة سفر زوادة. هاي الكلمة موجودة في القرآن أبونا. نعم نعم أتذكر. وتزودوا خير الزاد التقوى. زوادة زوادة. بس الزوادة نحن بالنسبة لنا فقط طعام الطريق اللي واحد ياخذه معاه. تمام تمام تمام. زوادة. أيوة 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 أيوة. وجت هي في يوسف كمان، قال زوادة بعير، زوادة زوادته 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 زوادة بعير مثل هيك، بس أظن هي زوادة يعني حمل يعني حمل طعام على جمل. اها شفت ما الطريق هذا. ايوه ايوه لما هم راحوا ياخذوا ياخذوا طعام من مصر. صح صح تذكرت. صحيح. تفضل. صحيح صحيح صحيح. خي ايوه حياة. خلي شوف يا خي، خلي لها كسرة، كسرة أيضا وها عليها سكون. خي خي هذا خيي خيي بال شو اسمه بالمصري بالفلاحي. خيي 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 حياة. والخية عندنا ما لها مفرد، هي دائما جمع. حياة. أبونا وحيوت هي سريانية ولا لا حيوت؟ لأنه في حيوت تعرف بالسرياني حيوتة يعني معناها حيوانات، حيوان. اها حيوت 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 حيوانات. حلو جدا. اما نحن اذا نريد نقول هذه نقول حيوتة، خيوتة، خيوتة، حيوتة بالقديم بالهذه، خيوتة، خيوتة يعني هي الحياة وحدة. حيوتة الحياة، الحياة. هذا القديم حيوتة. حيوتة حيوتة. هو القرآن ما أخذ من الأشور الجديد ولا مع الأشور القديم. قديم طبعا لذاك الوقت ما كان مستعمل جديد. اي ايه. ورخمة، رخمة. أيوة. رخمة. انتوا دايما هي جمع مراحم. ايه ايوه بالضبط. هناك وتذكرت مراحمك في يوم غضبك، تذكرت مراحمك. مراحمك، نعم بالضبط. ليش نحن نترجمها دائما بالمراحم رخمة لما نترجم الإنجيل أو الكتاب أو المزامير؟ بالعربي هي مفرد، بالجمع بالسرياني جمع، بالاشوري جمع. جمع، نعم بالضبط. رحمة. رحمة، حلو جدا. شفت كيف الثقافة تختلف من جهة لجهة. ايه ايه ايه، حلو جدا هيك. ايه ايوه ايوه ايه. okay. رخمة، رخمة. ايوه ايه. مراحم. ايه دائما جمع، دائما جمع هذه. ايه هذا مفرد. المجموعة العاشرة كناشة سيرايا، سيرايا. أسرة، أسرة هي 10، سيرايا 10. هاي منطقة عسروين كان في بوقتها 10 مدن عسروين. ايوه، ديكابوليس. ديكابوليس، ايوه يسموها ديكابوليس، ايوه بالضبط. شفت انت وانا عندنا نفس الثقافة الدينية. صح بالضبط. هي هاي اللي انا ليش عجبني معك كثير، شو اسمه، لانه نقدر نتفاهم به. نعرف اللاتيني واللي في ايطاليا. لو مسلم عمره ما يدري هاي الامور. ديكابوليس، نعم نعم. يعني الفضل لنا احنا نعرف الاسلاميات ونعرف المسيحيات، هم يعرفوا فقط الاسلاميات. مغلقين مغلقين، الله بعين. لا، ونحن قضية اللغة أيضا، اللغات اللاتينية الغربية يعني. أيوة أيوة أيوة. وبعدين أنت درست في كليريكية مثلي. أيوة نفس الشيء، نفس يعني أنا ساعدتني كثير هاللغات اللي أعرفها حتى أقدر يعني أفهم منطق اللغة يعني. أيوة أيوة أكيد أكيد. أيوة. كيوناشا سيرايا على العاشر. هلا أدخلوا في مقاطعة تاعتي إجبارية تدرس اللاتيني أو اليوناني، إجبارية. بالمدارس. مجبور مجبور مجبور. لأنه قال هذا الحقيقة لاتيني يعني مفيد جدا لاتيني. ايه ايه. وهنا الاوروبيين يعني اللاتيني جدا مهم يعني. انا اتذكر من جينا استاذ سامي هون قلت لك عملنا دورة اللغة السويدية. أيوة. فكان كثير تجي كلمات هيك، أنا أقول المدرسة كان عندنا، أقول هاي كلمة هيك أصلها هاي هاي، كانت تقول لي ليه أنت منين تعرف سويدي؟ قلت له أنا ما أعرف سويدي ولا سامع سويدي، لكن لأن هذه لاتينية الأصل هذه. هاي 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 كانت تتعجب تتعجب. يربط أصلها لاتيني ومعناها هيك وهيك تصرف يعني. هاي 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 ايوه. طيب هاي شوف تساعد كثير كثير. اكيد اكيد، الانفتاح على الثقافات مهمة. ايه ايه لا إيه لا، لهذا كان عندهم اسقف صار بعدين هو رئيس اساقفه السويد، هذه كان اسقف، مرة في ندوه معينة وانا قمت حكيت امور هذه، فهو تعجب. شاف هيك يعني قس من الشرق وهاي فمرة عزمني عنده للمطرانية، رحنا وقعدنا حكينا وهاي. فكان دائما يقدم لي لما يكون اجتماعات يكون حاضر، يقول هاي ابونا شمعون اللي هو multicultural. ايوه ايوه صحيح. ايه ايه صحيح، ايوه ايوه ايوه، متعدد الثقافات. الثقافات ايوه. ايه ايه. طيب كيوناشا سيرا، الاسماء التي ترمز الى طبيعة الاشياء او جوهرها لا جمع لها بل هي مفردة دائما. اها. يعني مثلا النور بهرة. تعرف هلا ذكرتني بشيء، لأنه القرآن دائما يستعمل النور بالمفرد والظلمات بالجمع. كيف النور بالمفرد؟ النور دائما بالمفرد. وبعدين الظلمات دائما بالجمع. فأنا قلت ليه بالنور ما يجمعها والظلمات بيجمعها. ايه ايه، فهمت علي؟ ايوه. النور لانه مو دائما مفرد. صح بالفعل. فاهم علي؟ هلا فهمت. دائما مفرد. بس الظلمات انوار غلط، لازم اضواء، ضوء okay اضواء، بس نور ما له، ما اظن عنده شو اسمه. لا ممكن نجمعها انوار. ممكن نجمعها انوار، بس نحن لا بهرة ما يصير، ما اقول بهرة او بهروات. انوار ما، بس بالقران ابدا ما استعمل الجمع. شفت؟ هي تاثير السريان، لا سريان. ايوه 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 الغرامي. احنا مو عندنا مشكلة بالتسميه، ما عندنا مشاكل على كل حال، ما عندنا. ايوه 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 بهرة. شفت علي؟ هلا جت 23 مرة ظلمات بالجمع. ما اجت ولا مرة بالمفرد الظلمات. شفت علي؟ هاي انا استغربت وانا اكتب، انا استغربت وانا اشتغل، ليه كلمة ياخذها بالمفرد والثاني بالجمع؟ الظلمات كأنه القرآن ما يعرف الظلمة بالمفرد، إلا دائما ظلمات. ما في كلمة ظلمة في القرآن بالمفرد. عجيب. غريب. هلا ظلمات عندكم هل هي جمع دائما ام مفرد ظلمات؟ لا لا، بها مفرد وجمع. بس بالقرآن دائما جمع. أنا عملت الملاحظة هاي في الهوامش، بس ما انتبهت إنه أصلها سرياني. شفت كيف؟ هلا وضحت إلي. هلا وضحت إلي إنه النور لماذا دائما مفرد في القرآن. هلا أنا حضيفها لطبعتي حالا. حلو. إنه النور في السرياني هي نعم. دائما. وشوف بس حتى جمع قديم، بالقديم نحن بالجديد هسه بهرة، بالقديم ما يستعملوها كثير، بهرة موجودة ولكن استعملوها أكثر نهرة، مثل نور، نهرة. و oui بالقديم نهرة، يعني هي اكو هاء. Je vais pas manger ce soir. Merci. Oui. ايوه ابونا، حفيدتي حفيدي إيه علي. حلو حلو. شو نعمل يعني، شو نعمل؟ على كل او شوف استاذ سامي بس حتى اكمل هذه. نهرة بالقديم، نهرة. نهرة نهرة نهرة. نورة، شوف هاي هم هاي تفيدك كذا. أيوة. نورة بدون هاء بالوسط. ايوه، وهي النار، نار. نورة نورة. لهيك انت بتقولوا الملائكة او الشياطين هم النوريين، نورانيين، نورانيين نورانيين نورانيين. ايوه انت ذكرتني، النورانيين. ايوه نورة من النار، نورة. اذا انت هاي النور السرياني القديم هي نهرة. ايوه نهرة نهرة. أيوة. والنار نورة. ايوه النور نهرة، نورة ونهرة. النور. انا ترجمت اكو مرة حكيت لك عنها، اكو فد مش ترتيل، مو ترتيلة هي، لكن يحطوها مع التراتيل شوية بالوسط، يعني يكون زيادة، ما اعرف شو نسميها، تابعة او نافلة. نافلة يمكن إيه. نافلة إيه. فهذه حلوة جدا. اكو قسم منها يلعب بين نهرة ونورة. يقول مثلا يقول خلق الله النور بدون نار، وخلق نار بدون نور. أيوه براشد، براشد في البدء، براشد لا نهرة دلا نورة ونورة دلا نهرة. ايوه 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 ايوه. ايوه كمل شوي. بهرة نور ما لها جمع، وشلامة أيضا سلام ما لها جمع. أيوة شلامة والسلام. خبة حب أيضا ما له جمع. أيوة. كربة غضب. كربة والكرب. كرب الكرب الكرب, الكرب يعني. بالعربي الكرب هو الغضب. غضب. أيوة. دوشة أو دبش، دوشة عسل أيضا ما له جمع. دبس، احنا بنسميه دبس. أيوة دبس دوشة. أيوة. قمخة، جاء قمخة دقيق، الدقيق صح يسموه دقيق عندنا. قمخة يعني القمح الطحين، طحين دقيق. أيوة. دقيق. دقيق. ناشوتة. أبونا قمخة هل ملهاش الجذر تاعها قمخة يعني كسرة؟ صح. قمخلة، قمخلة يعني عصر هيك، ضغط عليه وكبسه. ايوه لانه هو دقيق، هي دق دقه يدق. ايوه بالضبط. قمخ قمخ قماخة قماخة قمخلة. ايوه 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 فهمت فهمت فهمت. ايوه, أيوة. صح، خوش ملاحظة، عندك كثير قوة الملاحظة. ايه ايه. الناشوتة إنسانية، ناشوتة ما فيها الناسوت احنا بنسميه بالعربي الناسوت، الناسوت بس معنى آخر، إنسانية غير شيء. أيوة أيوة, أيوة. كمل. ايه حلو جدا. أيوة ايه المهم okay ايه صح، ناسوت خلينا نخليها أحسن. ناسوت ناسوت. أيوة ناسوت. أيوة بعدين عندنا مكي خوتة. أيوة تواضع، مكي خوتة. أيوة. يعني متواضع، مكيخة متواضع. وإيش الجذر؟ مكخ، مكخلة، مكخ، مكاخة يعني اتضع. احنا مش نقول روح نكخ. نكخ ها؟ يقول روح نكخ يعني روح. ايوه يقولوا هيك. على كل نكمل يلا. مكيخوتا مكيخ. التيروتا غنى، التيروتا. ايوه التيروتا، التيروتا غنى. أفكرة. نعم. أيوة. أيوة. هاي أبونا مرتبطة مع كلمة ثراء. ثراء، أيوة. أثيروتا. أثرى، أيوة، أثرى. ثراء، بدل غنى اكتب ثراء. ثراء. مش هيك؟ حلو. صح. أقرب للكلمة. أثيروتا ثراء، أيوة. شفت علي؟ ثري، ثري. إيه، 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 لأن أنت متعود على الكلمة مش منتبه لها. بالضبط. إيه، إيه. okay، هاي مجموعة 10، مجموعة 11. هم كلهم كم وحدة؟ 12؟ 12 هي. إيه، بعدين مش هنخلص، مش انهم مش هنروح عند استاذنا كريستوف. صح، صح. نشوف هذه بسرعة لأنه هذه واحد لازم يدرسها. أيوة. مجموعة 11 كناشد خدئسر، في الأسماء المركبة من الكلمتين، الأول فيها فقط يجمع، أما الثاني أو الأولى، يعني الكلمة الأولى من كلمة الأولى، شوف الأولى الأولى فقط تجمع. تجمع، تمام. أما الثانية فتترك، تترك كما هي. أيوة، كتبت فيه تترك في الياء. مش مشكلة، فتترك، فتترك بالمفرد، فتترك، تترك. أيوة، أرتبها بعدين، أرتبها أرتبها في المفرد، مش فتترك في حالة المفرد. أيوة، إيه، ماشي ماشي. إيه، أي هكذا. برناشة، أها، جينا على بر، برناشة. هنا بدل ما تقول أي هكذا تكتب مثلا، مثلا مثل بقية. أنا قلت شوية أبدل إيه، لأنه ما حد يفهمها. أي هكذا ما غير مستعملة في العرب. مثلا كمل. إيه، شوف. أيه. برناشة ابن الإنسان. ابن الإنسان، أي يعني نعرفها هاي. تصير بني ناشة. أيوة، بني، أيوة. بني إنسان. ابن أيوة. الإنسان، بني إنسان. برناشة بني ناشة. أيوة، أيوة. بر أطرة، قلت لك إياه، بر أيوة. أطرة مواطن، بني أطرة. أيوة، أيوة، فهمت. أيوة. برت أطرة، أيوة. بنات أطرة مواطنة. أيوة. أيوة. بر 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 زرعة، بر زرعة. أيوة. بني زرعة، بذرة، بذور. أيوة. إيه، شوف البذرة هي ابنة الزرع، يعني ابن ابن الزرع هو. أيوة، أيوة. إيه، بركيانا، بني كيانا، بركيانا يعني مطابق له. أها. مطابق هو يعني ابن جنسه. إيه. ابن الكيان. ابن الكيان، يعني نحن نؤمن بالله وحده، يقول بركيانا داوي، يعني مساوي له في الجوهر. مساوي أيوة، له أيوة، في الجوهر. أيوة، أيوة. موجودة، consubstantiale. أيوة، أيوة. consubstantiale patri، مساوي للأبيه في الجوهر. أيوة. بركيانا داوي. أيوة. مساوي له. مطابق لأبوه، لأبيه. برزوجة، برزوجة، بني زوجة، قرين أو زوج، قرين. برزوجة. ليش برزوجة صارت قرين؟ قرين يعني يعني الزوج، الزوج. أيوة. نجي بالعربي يعني اثنين. أيوة. تمام؟ فابن هذا أحد الاثنين يعني. بر، أيوة، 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 أيوة. يعني فرد، فرد. فرد الزوج. أيوة، أيوة، أيوة. أفراد الزوج يعني. برات زوجة قرينة. أيوة. برات. تصير بنات، يعني ابنة الزوج. أها، فهمت. ابنة هذا الزوج، هذا الزوج، هذا المزدوج. أها. هيك. شفت؟ إيه، عجيبة هي. برائيدا، هي برات إيدا، برائيدا، تو ما نلفظها هنا، برائيدا، بنات إيدا. أيوة. هاي الكفوف، الإيد بالإيد. جانتي، كفوف اكتب جانتي، ما حد يعرفها نساء. الكفوف، كفوف، ما أعرف كف. كف. كفة، كفة. كفوف. لأنه جوانتي أنا ما فهم، ما عرفت شو أنا ما نحن ما نستعملها، بس شفت قلت إذا قل كفوف ما يمكن ما يفتهموها كف. لا يفهموها كفوف. كفوف. كف بس. كف لأنه هذا كف، كف الإيد. أيوه هو الكف كفوف، سموها كفوف. أيوه. اللي هي كفوف عادة. كفوف أيوه. أيوه. برا صبعة، برا صبعة، بنت صبعة، واقية الإصبع، ماكو هاي الخياطين يخطون. أيوه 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 أيوه، هاي عندي واحد هون. عندي هون واحد هون. واقية الإصبع ما لأن أنا كانت صنعتي الأولى خياط. أها حلو، إيه صح أنت. هذا هو عندي عندي عندي. أيوه هي هاي براسوبا، والدتي كثير وين هاي، وين براسوبا، وين براسوبا، كانت مرة تضيعها نحن نشيل ناخذها. احنا نسميها بالعربي بتعرف شو؟ ما بعرف شو ذا، كشتبان. كشتبان هاي هاي بالجسمة بالتركي والفارسي كشتبان. احنا نسميها كشتبان. إيه شفت هي هاي كلمة هاي. هي واقية الإصبع بالعربي الفصيح معه. واقية الإصبع، ولا عمري سمعتها واقية الإصبع. هاي لأن معناها ايش أعرف أنا، ايش بالعربي ما أعرف ايش يقولوها. إيه كشتبان. كشتبان okay. أيوه. يعني فهموه كشتبان كلهم العرب؟ إيه ما بعرف هيك احنا نقولها. إيه أنا نسيتها حتى بالفرنسي. إيه الكلمة على كل مو مشكلة. كشتبان أيوه. براقلة. أيوه. عفوا برقالة. أيوه. برقالة بنت قالة يعني صدى. صدى الصوت. أيوه شفت يعني برات قالة يعني ابنة الصوت. حلو، تركيبة يعني حلوة. من الصوت لما الصوت الصوت برقالة. حلو جدا، حلوة هاي كلش. برقالة هي من شمية جاء صدى من السماء برقالة. حلوة. شعرية هاي كلمة. حلوة حلوة التركيبة حلوة. ايه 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 برقالة. براينة، براينة بنات عينة نظارات. بنات العين. العيون. إيه. لا. أو يعني سموها عوينات. عوينات. إيه. نحن نتذكرها هاي نظارات، وجدتي كانت قصة في صف الثاني الابتدائي كان، بس خليها نظارات حلوة. في كتاب العربي نظارات. أيوه. نظارات. نظارات جدتي. أيوه أيوه طيب. خوردقنا، خوردقنا. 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 أيوه يعني خوردقنا يعني هرم أبيض الذقن، هي معناها أبيض الذقن. أبو لحية بيضة. أبو لحية بيضة، هرم، هرم. خوردقنا. حلو هذا. خوردقنا. أيوة. فصاح مثلا يقول وصاح فلان دعا الهرمي الشيوخ يعني خوردقنه. بيض اللحى، بيض اللحى. شاق الباتا، شاق الباتا، شاق لأنه بولس لما راح على المجمع أيها الحيط الأبيض. أيوة. سب. قال له ما يصير هذا رئيس، قال لا تسب رئيس قومك، اعتذر. ايه قال لا ما كنت اعرف، بس هو كان يعرف، شلون ما يعرف؟ بس هو قصدا قال. انا مره صار جدال مع احد رؤسائنا بهالمسألة، قلت له لا لا بولس كان يعرف بس هو قصدا قالها. إيه لانه شلون ما يعرفوا هذا بالملابس ماله والكوفيه ماله، كان معروف انه هذا رئيس كهنه. رئيس بولس هيك كان غشيم، ما كان غشيم بولس، كان يعرف. كان مستعبط. ايه استعبط، ايوه استعبط. ها ما كنت اعرف يعني، هاي كسخريه يعني يعني شنو ما يعني رئيسك ما شنو رئيس يقول كذب هو كذب، اقول له كذب. هو هاي مشكله احنا عندنا كثير، احنا يسمى عذر اقبح من ذنب، من ذنب. هي هاي هي هاي لما يسوع قال يا ايها المرائين، ايها المراؤون، مراؤون، هذا شقليباتا، شقلان فتفات، يعني ينظرون الى الوجه يعني اكثر ما ينظرون الى الحقيقه. شقليباتا، شاقلباتا، شقليباتا، شاقلباتا واحد، شقليباتا كثير، مرائين، مرائي. الذي يرائي يعني شنو يرائي؟ يباوع بوتشا بالوجه، ما يباوع الحقيقه هاي. ايوه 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 ايوه، خارج من خارج. ايوه ايوه. شو سموها في القرآن؟ كلنا في كلمة أخرى بيستعملها القرآن. منافق؟ لا، منافق مش مش مرائي، غير شيء على كل. أيوة. أيوة. الواسي. إيه. آخل قرصة، آخل قرصة يعني شو؟ أخلي قرصة يعني الواشي الذي يوشي بالأخ ويفست، يفتن، فتان. شوف، هذه إحدى صفات الشيطان بالكتاب المقدس. القرآن يسميه المشاء. مشاء. المشاء هي آخل قرصة. أيوه. الواشي، لهيك أنت تقول الواشي. أيوه، الواشي. أيوة، المشاء. ما يقول ها الذي، هذا الذي واقف وهو الذي يوشي ب بإخواننا أمام الله، يعني يروح يفتن عليهم، يعمل، يتهمهم بالاتهامات باطلة. أنا لو كان عندي وقت أنا أحكي لك نكتة، بس خلينا نكمل. خليها. okay. هي هاي يعني يراد لها شرح كثير هذه ترى. أزلا كيوشي، أزلا. أيوة. كيوشي. يعني شو تعني؟ عنكبوت. أزلا هي مو شو، كلمتين مركبة يعني. ناسجة مش ناسجة، إنما غازلة، غازلة غازلة الخيوط. خيوط، غازلة الخيوط. أيوة، غازلة. ونفس الشيء عندنا كلمة أخرى إلها نفس عنكبوت، زقرة قودة. يعني زقرة قودة هي هاي ناسجة الشباك. ما أعرف ليش عندنا اثنين، يمكن قسم منهم كان هيك يسموه، يعني بعض العنكبوتات وبعض العنكبوتات هيك، ما أعرف شو الفرق بين هالاثنين، ما أعرف، بس بالعربي هو عنكبوت، عنكبوت اثنين. أيوة، أيوة. وبعدين عندنا برخة ليلة، برخة أبونا بالعربي العين هي للتصغير، هيك بتقول عصفور يعني الصافر الصغير. عقرب يعني المقاتل الصغير. ليش مقاتل؟ قرب؟ العقرب هو اللي إيه؟ لأنه هو يروح يلسع، مش هيك؟ okay، هي يعني صغير، بس قرب ليش قرب؟ ما بعرف قرب، ما بعرف. هي سريانية من قراب، قرابة. أيوة. يعني القتال. أيوة، قرابة. أيوة، شفت؟ قرابة أو قراوة بعدين عقربة، عقرب يعني المقاتل الصغير. أيوة بالضبط، هي عقرب. شوف، عين هي الطريقة العربية يمكن، هو اليهودي، هو اليهودي اللي ذكر لي. وكمان عنكبوت العين هي الصغير، بس ما بعرفش إيه يعني، إيه اللي تعني الكبوت، شو تعني كبوت، بس على كل أكيد أكيد عبرية هذه كبوت. إيه ما بعرف. إيه. برخة ليلة، خفاش الليل، قلنا على برخة ليلة يعني الطائر، طائر الليلي يعني، أو أو المحلق، المحلق ليلا. أيوة. أها. أيوة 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 أيوة. انتهينا، بس باقي هاي نقرة جوزة. جوزة نقار الخشب. نقار، النقار. أيوة، النقار. جوزة هو جوز، فنقار الجوز ينقرون شجر الجوز. أيوة، يأكل جوز. مش شجر الجوز ولكن الجوز. لا لا، شجر الجوز. ينقر الشجر. حلو. ينقر الشجر. حلو. ايوه. عندنا الاخير، المجموعه الاخيره، كيوناش ترئسر، ترئسر. هناك اسماء لها اكثر من جمع، هي هاي مثل قلنا، منه ما هو سالم ومنه جمع تكسير كما نوهنا سابقا. منها طبة، قلنا طبة، طبابة، بوما، بوما، بومة، بومانة، بومامة. شوف هاي لها ثلاث جمعات. الفم. إيه. بوما، بومانة، بومامة. أين، أين، أيناتي. أيوه. شمة، شمة، شمانة أو شماهة. أها. هذا تكسير. كرمة، كرمة، كرمانة. طورة، طورة، طورانة. إيلانا، إيلانة، إيلانانة. أقلة، أقلة، أقلاتة. مارا، مارة، مرواتة. صاحب أو سيد. مارا، مارة علمة، رب العالم، عالمين. أيوة. مارة علمة. أيوة أيوة. سيد العالمين. هاي موجودة كثير بالصلواتنا تجي مارد علمة. أنا قبل كنت أستنكف أن أقولها رب العالمين، عبالي هي بس من القرآن، ولكن شفت لا، بطقوسنا نحن اللي أقدم من القرآن بمئات السنين. معلوم ولا شو؟ مارد علمة هي معلوم، هي رب العالمين. ما اخترعوا الكلام. مارد علمة مارد. هم أخذوه. ما أنا قلت لهم لو تاخذوا كل أخذوه، أخذتوه من اليهود والمسيحيين ببقى لكم فقط الجلدي. يهود ومسيحيين وقسم من الاساطير وهذه اليهود. ايوه ايوه، فرس وغيرها. بس غريبة غريبة الظاهر الاساطير اليهودية واللي انا ما كنت اعرفها كثير، الظاهر هي كثيرة التراث اليهودي. انا كل اللي ذكرتها بهوامش طبعتي. ايه انت يعني شفت كثيرة، وانا دا اشوف انه اكثر القصص التوراتيه بالقران وعند الاسلام، مو بس قران لكن تراث الاسلامي، بس دا اشوف بهالفيديوهات ماخوذة من الاساطير مو من التوراة، ماخوذة من هاي الاخر. ايوه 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 صحيح. هذا فيها هناك اخبار ما موجودة بالتوراة. صحيح صحيح صحيح. عن موسى، عن مع نوح. لا انت شوف الطبري، لو تقرا الطبري كمان ازود. شفت؟ كثير كثير يعني. اليوم انا كنت اباع هذا اللي شو اسمه فيديو اللي يحكي عن قوم عاد وما نوح، يحكي امور احنا ما فيها، ما في بالكتاب المقدس. ايوه ايوه ايوه، هي كلها موجودة باساطير اليهود. هسه عرفت انه اكو شيء موازي للتوراة عندهم يهود. ابونا في واحد اسمه جينزبرغ كتب ثلاث مجلدات ترجم للعربي عن اساطير اليهود. حلو، هاي حلوة، واحد يقراها قبل النوم. متوفر متوفر. ايه بس انا كلها رجعت لها في هوامشي ابوها. ايه انت كثير تذاكر، انا منك اول مرة شفتها هناك يعني. قلت إيه هيك نحن كنا نقول يعني اساطير كم قصة هيك مثل عندنا نحن قصص اشياء. أيوة أيوة. لكن طلعت مسائل كثيرة موازية للكتاب المقدس. ايه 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 ايه. هو لهيك في اختلاف بين ما يذكره وبين ما يذكر التوراة وما تذكر التوراة. لا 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 كثير يعني هو جاي من التراث اليهودي. ايوه ايوه. ايه انا كنت اقول هاي منين جابوها؟ منين جابوها؟ نكمل لانه ما بقى عندنا وقت ابونا. ايوه انتهى. هذه الكلمة الاخيرة. بيتا باتي بتواتي. والسهره، والسهره الكلمة اللي قبلها شهرة. عفوا عفوا، ايه هاي شهرة، شهرة شهرواتي يعني سهرة. شوف سهرة تجي أيضا بمعنى سهر، وبتجي بمعنى أيضا كعيد، ك ك ك عيد، كعيد، كاحتفال. أيوة أيوة أيوة. احتفال القديسين مثلا لما يروحون إلى مكان، إلى زيارة مزار القديس. عندنا أيوة. كثير من القديسين عندهم تذكارات مالهم، فعندهم أماكن يروحون زيارة إلها، هاي يسموها شهرة، رايحين إلى شهرة. شهرة، أيوة أيوة، رايحين لسهرة. سهرة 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 بالليل طبعا، بالنهار تكون أيضا. سهرة. حلو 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 حلو. وهيك خلصنا لكل المجاميع، خلصنا كل الجمع هذا. أيوة. طيب أنا أبونا شاكر فضلك. وشو الدرس القادم حيكون عندنا؟ العدد، اسم العدد. حلو حلو، خلينا هنا هنا. حلو جدا. أنا شاكر فضلك، يعني أنا فعلا مبسوط إني تتبعت. هاي لغتك مش أسهل من لغتنا، بس يعني أهو كلنا بالهوا، كلنا بالهوا سوا زي ما يقولوا. حلو جدا. بس أنا تعلمت أمور، يعني أنت شايف إني هستفيد منها حتى في طبعة العربية للقرآن. إيه إيه، أنت عندك كثير ملاحظات تلاحظ لأنه عندك خلفية، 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 خلفية قرآنية. عربية كبيرة. أيوة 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 بالضبط. خلفية قرآنية، خلفية تراثية. أبونا أنا شاكر فضلك، أشكر المشاهدين، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى تصلكم الأشرطة القادمة. وتابعوا كمان حلقات أستاذنا كريستوف لوكسنبرغ اللي رجع لنا بعد طول غياب. ايه نعم، الحقيقة أنا فرحت كثير كثير. وأنا كذلك. ما شاء الله، مثل ما قلت صوته ما شاء الله بعده هيك يعني قوي واضح، اللي يسمعه يفكروا عمره 30 سنة. ايوه بالضبط. إيه. إيه. الله يعطيه، الله يقويه. انا كتبت انه كنت ادعي له دائما انه الله يشفيه ويرجع لنا نشوف لنا. خليك انا طيب، انا رمشة بريخ ابونا، خليك معي. ايوه خليك معي، انا بدي اقطع التسجيل. مش عارف اوقف تسجيل انا، يعني طول روحك، انا بدي اعرف.